اليوم تدرون النمور صار وكيل حصري لاكبر شركة تصنع ساحات رياضات الكترونية بالعالم. تعالوا وياي. ما عليكم بتاتا، تحكي هوايه. صنعت للسعوديه، للبرازيل، للامارات، وحتى امريكا والمغرب. واذا تريد تصنع غرفة احلامك، اليوم النمور راح تقدر تسوي لك غرفة احلامك بافضل ديكور لل gaming. انت اذا كانت عندك قاعة gaming وتريد تسويها، راح نقدر نسويها لك بافضل ديكور وحاسبات ونجهزها لك مباشرة خلال وقت قياسي ما يتجاوز اتوقع شهرين. وتتخيل هاي المده، إن شنو يقدرون يسوون الصينيين بعد. هاي غرفة ثانيه، double double، تقدرون فوق وجوا. هاي الغرفة تقدرون تسووها غرفة VIP باربع حاسبات، يصير عندك غرفة VIP كاملة متكاملة بافضل المواصفات، نقدر نجهزها لك وبافضل الديكور وال material، سواء كان معدنه، steel. هاي غرفة streaming تقدرون تسووها اذا انت streamer او صانع محتوى. انواع الكراسي الموجودة لل gaming تقدر تختار انت اللي يعجبك، ندز لك نماذج واسعه، قياسات واحجام مختلفه، جدا مريحه. تمام. هالكراسي مصنوعة بافضل quality ومريحه كلش كلش. وهنا انتهينا، وهاي هي النمور اليوم.